البنات، واش في خباركم اللي انا حماتي باقا صغيره، يلا في عمرها 110 عام، وفي خباركم يلاه ماتت لها ماماها ماشي بزاف تقريبا كانت. عرفتي بكثرة ما السلوكية قاصحة، ولدها اللي معاها في الدار مازال صغير وغوت ربي اللي خلقه. انا نعاود لكم اللقطة باش تسمعوه كيغوت باش تفهموا. مات حماتي باقا صغيره، يلا في عمرها 110 عام. وحتى شوية بديت كنفكر على ولدها، واش ولدها ولا كليم الله ولا شنو، ما فهمتش. ولكن اختي زمرد راه stage الوحش. حماتك عندها 110 عام، ما فهمتش انا واش هاد حماتك من السلالة ديال ياجوج وماجوج وحنا ما عارفينش ولا كيفاش. حشومه عليك اختي زمرد، زدتي فيه في هاد الفيديو هذا. قويتي ولدك مسكين بكثرة ما السلوكية فهمها، راه هي سلوكية بقى كيغوت ربي اللي خلقه. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم.